السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد معنا السي ايوب هنايا في القناة ديالو ايوب العواد. واليوم غادي عطيتي سمي لي كامل. رسمية ال chaîne ديالك. اه، هادشي بنت غتحط ال chaîne ديالي. ورسمية ال chaîne. بارك الله عليكم الدراري، سير. واليوم التحدي هذا اللي غنعملو هو اللي ان السي ايوب هنايا غيجيب واحد l'objet وانا غنجيب واحد l'objet، وغنشوفوا راسنا واش غنعرفوا واش ديك l'objet اللي كيقول واش كيكذب او لا كيقول الصراحه. انتم المهم نتوما غتفرجوا الفيديو وغتعرفوا ال concept ديال الفيديو مزيان. تمنساوش يلا. Abonner، ديروا like لهاد الفيديو. يلا نبداو، نحطو بجوج حاجة دقائق. حاجه. لا. ياك جوج. غنكون نحطو بجوج، انا نكون عندي l'objet يلا ديالي سيدي. هنايا وانت l'objet ديالك تمايا. اه صافي. هو يكون ما كيبانش. انا نقول لك مثلا عندي قرعه الماء هنايا، وانت تقول لي راه عندك مثلا واحد القرعة. صافي، الا مولانا شكون يبدا الاول؟ اللي حط l'objet ديال الاول. لا، بجوج نحطو، ولكن سيدي. انا ندور راسي كامل هكا. صبر. باش تكون الحاجة ديالك مخبئه تما. قولي يمكن لك تبين الكاميرا. Bien sûr، صافي. صافي. مريض. يلا. انا. يلا انت دور اخي محمد، دور كامل. بلاتي. ايوا. أخي. شكون اللي دار داك سميتو؟ بلاتي، ها شكون اللي دار l'objet. هذا؟ بارجي شنو؟ ها l'objet الاول اللي عندي انا هنايا. هذا شو، شكون كتشوف لي في l'objet ديالو؟ لا لا، والله ماشي. راه كاين كاميرا قاصي. والله ماشي. شكون اللي دار هاد الموقف هادي؟ بارجي ولا شنو سميتو؟ واحد زعما. اجي. لا، ما صافي. صافي، صافي. صافي. صافي، باجي روبرتو. روبرتو بارجي اللي دار. روبرتو كارلوس، صافي، اجي، مرحبا بك. بس اخا والله شي حاجة كسكس صافي. السلام عليكم. صافي اخا، مزيان. الله يحفظك. تكون شفتي les produits. لا لا، ما تخافش. الدراري مشى Produit ديالك راه Produit chimique. Produit ديالك راه. يلا سيدي، شنو عندك تمايا؟ انا خاي شي فلوس؟ لا. انا عندي هنايا فكرتي شي فيها؟ عندي حكاكه. وصافي، مال سولني انت شنو عندي. شنو عندك؟ انت شنو عندك؟ ما تسولنيش. شنو عندك تمايا؟ شنو عندي؟ شنو عندك؟ شنو عندك؟ لازم نفكر، صبر معايا. لا، فكر. عندي يا سيدي، عندي الراس ال chargeur. هذا الراس ال chargeur اخي، الى لون كهذا الراس ال chargeur هذا؟ بيض. بيض. اصلا عندي شي اربعة في الدار هنايا، صافي. صافي، سير. حكاكه. حكاك. دير ديك حكاكه ديال التومه ولا حكاكه كبيره، زعما ديك الصغيرة ولا كبيره؟ عندي حكاكه ديال المطيشه، ديال الخضره، ديال المهم حكاكه الكوزينه. وسي يدك. نوسي يدي. اسمها والو اخاي، الحكاكه ممكن الصاف. انا كندوز يدي. ها سير. صافي. ممكن انك تضرب هذا ال chargeur هذا في الطابله. اه إيه، ال chargeur. قولي. سمعت. لا، ضرب مزيان عاد. شنو نضع على الجهة؟ صراحة شوف، ما بيناش. ما بيناش بزاف. ولا خاي. حكاكه، ضربت حكاكه في الارض سنة انت سنه. ها انت. ضرب طاقة هذه، ماشي الحكاكه ضربان. بلاش، ممكن تقول لي هاد ال chargeur هذا اللي عندك، واش هاد ال chargeur هذا واش Type C، واش لا USB عادي، ولا شنو؟ كيفاش عامل هذا ال chargeur؟ هذا ال chargeur الصراحة USB ماشي Type C. يو اصلا اس بي. Type C عندي غير واحد، راه هو اللي الشي هذا بالضبط. وانا كنشوف. جاب لك. راه كنشوف. تما كاين واحد ال chargeur. جوج شارجورات. جوج، لا، وانا نعطيك عندي اربعة دابا في صافي، ناضي ناضي. فهمت. شنو قلت لك؟ قلت لك انا قلت Type C عندك. لا، USB. USB، صافي، ناضي. Type C كاين واحد. صافي، صح، انت بعدا. واخا سيدي. شنو هاد بغيتي تسقسي؟ الحكاكه سيدي. حك فيها الضفار ديالك، الله يحفظك. اي جرب ولا شي. هاز. جا راسك بحال كتحك يدك تما، انا ما كنسمع شي حكه. ها. صافي صافي. فين؟ صور. نسقسيك نتايا. اه. تنتا تعمل نفس الحاجه، شوف. فين نحك ال chargeur؟ غتحاول عرفت انا نقول لك واحد القضيه، دابا ال chargeur عنده ديك جوج دريوصه بحال هكا. اه عنده. غتحاول تضرب طق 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 بحال هكا. باش نضرب بيدي انا عندي يد. لا، بحال مثلا ها انت شوف ال chargeur داير بحال هكا. دير له هكا. اه صافي. هدا هدا شنو هذا؟ لا chargeur صاحبي، السلوك ال chargeur سمع طيرتيني. طيرتيني في مرة. صافي عرفت وقع. لا لا. صافي، صافي. صافي. ولا اسمع صافي. الشقة. لا جا ما جالس ال chargeur انت اسمع. شنو اسمه الصوت ديال القصدير؟ ماشي القصد. شوف. راه حتى ال chargeur عنده النحاسات. اسمعني، هادي ساعة فيها ساعة ماشي ديال الميكا، ساعة ديال الحديد هادي عندك. حتى انت بعدا ما عندك شي حكه كتشرب الدار كامل فيه شي حكه. هاي ما عرفتش شنو عندك صافي. صافي انا لوكيت اخاي. هذيك الساعة تخرشيش. مازال عندي الحق نسولك على شي. عندك الحق، سير عندك. اضرب داك الشيء اخاي. عينا نضربو. واه. صافي. صافي حبس. صافي. هادي شي حاجه، هادي شنو عندي في عرفنا الدار؟ شي حاجة. شي حاجه في الدار اخاي دايره بحال شي télécommande هادي بلاتي. سير. منين جبتي هادشي؟ شنو اش دخلك؟ هادي مكانه réveil. مكانة ال réveil. مكانة كبيرة. كبيره. صافي انا كنقول عندك ساعة، انا كنقول انك كذبتي وعندك ساعة لان ديك الصوت ما عرفتش واش يتسمع هنايا ولا الله كان. يسمع ال qualité مزيانه ديال الميكروفون. صافي سير. ما عرفتش الصراحة. واحد جوج. جوج ثلاثة. والله الا انت حكاك. لا انا ماشي حسيت ما عنديش حكاكه في مره، زعما ديك حكاكه صغيره والله الا الساعه ودي ما بغيت نجبدها، لا بغيت نجبدها بحال هكا شوف طاحت كيفاش ديك الصوت. وعييت فاش نجرب شويه. انا عرفت الصوت ديال الاخر لان سمع. oui دابا المشكله عييت من علاش حيت ما بغيت ندير هكا. سمع الصوت هذا، قربوا للميكروفون. تسمع هذا الصوت. لا باينة ما دابا انا قال. درت بحال هكا شوف، بغيت نزف شويه باش نقدر ندير هكا. صافي حيد عليا. صافي. لا حطيت. ال round 2. round 2 الصوت، يلا سير بدا. يلا نغير نجبدو ال pièce ديالنا. سير. لا. انا نغير مرة، انا نوض بحال هادي. صافي صافي. صافي. اش. صافي انت نوض بحالك اخاي. ما عندكش طالب لنا على ال pièce؟ ها؟ عندك طالب لنا على ال pièce؟ واش كطالع لي ال pièce ديالي؟ والله ما طالت، والله ما شفتش. كنحلفوا بالله حنا صاحبي هيك. سير راسك. انا راه كنجي راسي باش ما نطالبش. يلا سير اخاي، شنو عندك في شنو عندك في المنيو؟ عندي البسطام ديال la carte، les cartes، عرفت البسطام ديال les cartes؟ ايه راسي. ماشي البسطام العادي، البسطام ديال les cartes. خاص ب les cartes. les cartes، هذيك اللي كتشكي لها بوطونه كيطلع. انا عندي télécommande. مزيان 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 télécommande. اضرب داك البسطام في العرض، ضرب البسطام سمع الصوت ديالو. ضرب البسطام لا صافي. الصراحه قنعني، شنو بغيتي؟ انت تعمل نفس الحاجه اخاي، ضرب ديك ال télécommande الارض. télécommande. سير سير سقسي بعدا شي سؤال، سقسيني على الشيء اللي عندي. فتح هاد البسطام ودوز فيه الصباح. بصح؟ غير فتحو بحال هكا بعد نسمع ودوز. دوز. ماشي بسطام هذا. سير، شنو بغيتي؟ stand، stand ديال دير. صافي، شوف، انا ما براس هاد ال télécommande اللي عندك، واش télécommande ديال télécommande التلفازه ديال هاد ال télécommande؟ لان الصوت ديالو بان لي، فهمتي، شوية شوية بحال الحديد اخي، بان لي بحال الحديد. ال télécommande ديال التلفازه اخي. ديال التلفازه. كان، شوف، انا راه ما عنديش التلفازه. ها. هي كانت عندي ال télécommande، جبتها من الدار وبقات عندي هنا. سير صافي، سقسيني انت السؤال ديالك. انت تشد ديك المسطره. ها؟ تحطها ترخي هي ود الارض. الخيا ولا الارض؟ بلاتي، هاي. مالك؟ اجي صاد المسطره هذه. دير. شوف، الا كان المسطره يكون فيه فلوس، ماشي لك. هذاك بحال البسطام ديال البسطام ديال لاكار، بسطام ديال لاكار. خاشي فيه. هذيك ديال علي اكسبريس. المهم. سير. ما بدوش لا. شنو الصراحة ياك الاخر تسكيني على البطونه، بغيتك تسكيني على البطونه ديال، بلاتي، طلع ودني. لا، واش كي مزيان، خصني نسمع. انت راه كتسكي، شوف، صراحة راه الصوت ديال البطونه كتشوف. ولكن ديك البطونه صحيح، عرفتي البطون راه بحال البطون ديال ديال التليفون. ماشي ديال التليفون، بحال ديك البطونه ديال اللي كتلقاها في ديك، المهم كتلقى عازيه زعما. كتلقى مزيره. فهمتي، مرجله كتلقى، فهمتي. ترى كاينه بوطونه انت. كتحشي لي الصراحه، انت خصك تزيد تسقسيني دابا. oui. صح. صح. انا صراحة شوف، انت عندك شي حاجة فيها les boutons بعدا، يعني راه احتمال ديال 50% انك تقول الصراحه، ولكن الصوت. هذا المشكله، انا ما نقدرش نقول لك شي حاجة اخرى. ديك البسطام، فتح لي السلسلة ديال البسطام اخي. ما فيهاش السلسله. علاش ما كيديرش فيهم لا، السلسله؟ ما فيهاش السلسله، فيها ال bouton. واش جبت لي منهم ديك؟ ما عندكش فيه شي كارطه لا. صغيرة؟ حيدت منه les cartes. حيت منهم. اه. حيت منهم les cartes. اه. عاودوا هزوا طيحوا العرض. فهمت. البسطام ما فيهش les cartes وكيتسكلم فيها الصوت. ولكن البسطام صاحبي ديال، عرفتي هذيك اللي كان عندي ديال وما فيش السلسلة. جبتو من علي اكسبريس. ما فيهش السلسله. ما فيش السلسله. وفيه فيه فلوس. البطونة. راه فيه فلوس هذاك، راه شي حاجة كتعرق. شوف، ديال اللي كتكيلو على البطونه كيطلعوا les cartes هكا، كيطلعوا الفوق، عرفتي؟ عرفتي عرفت. كنت وريتو واقيلا في هذاك الشيء. واش شنو ندير؟ وراه نسيت، ولكن راه كان عرفتو زعما، عرفت كيفاش. هذاك. صافي، شنو خصك انت؟ ودابا انا اللي خصني نسقسي. صح. خير خاي. الصراحه شنو ما بقى عندي تقريبا ما نسقسي. شوف، انا بعدا راه كنقول عندك بسطام، ولكن ماشي ديال les cartes، راه فيه فلوس. انت، انا كنقول انا عندك، شوف، عندك شي حاجة فيها البطونات. شنو هي؟ بالحق ما مأكدش شنو هي، واش نقدر زعما الصراحة احتمال انه 50% انه يكون télécommande، لان كاين ال bouton، ولكن ما كنظنش ان هذاك ال bouton هذيك بعدا ماشي ديال ال télécommande ديال التلفاز، باش نكونوا واضحين، لان ال télécommande ديال التلفاز كيكون نشرح لك، كيكون ال bouton ديالهم كيكونوا شي قاصحين، كيكونوا سمعوش. ديك البلاستيك في الشكل. شنو صراحة باقي شي سؤال واحد اخر اللي صراحة شوف، انا ما بغيتك تشدو هكا وترخي على ال bouton ديالو، على les boutons، على جهة ال bouton. لازم نتلاقاو دينا، عاود عاود. ماشي ال télécommande، شوف، هذا ما عندكش ال télécommande ديال التلفاز، تاخذ ال télécommande ديال التلفاز. واش نعاودها؟ عاود. ماشي ال télécommande صح، ما عرفتش صراحة شنو عندك يقدر يكون عندك. انا عرفت عندك بسطام فيه فلوس، ماشي les cartes. لا، سير. انا ما زدتش نسولك. صافي، انا ما زدتش نسولك، انا ما وقول لي شنو هي. نقدر. انا عرفت بسطام عندك فيه فلوس. شوف. بسطام فيه فلوس. ما عندكش ال télécommande ديال التلفازه، عندك شي حاجة فيها البوطونات. شنو الحاجة اللي تقدر تكون فيها ال bouton؟ صراحة ما عرفتش، ولكن انا كنقول شوف. ما حتى شي جاوب. باش يجاوب. باش تسمى غلط ولا ما فهمت. با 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 با. شنو يقدر يكون؟ واش يقدر يكون؟ واش يقدر يكون؟ واش يقدر يكون هادشي هدايا؟ انا كنقول صراحة ما قدرت نفكر في شي حاجة. المهم شوف انا ما قدرت ما عرفتش شنو صافي. المهم ماشي télécommande، ماشي télécommande. صافي بدينا. انت شنو كتقول؟ انا صافي فلوس. واحد جوج ثلاثة. télécommande هذيك ما قال كي درت عاونتيني ولكن شوف كتسمع ديك تخرشيش. ولكن بلاتي ماشي télécommande التلفازات. صافي راه ما كذبش. ولكن انا عرفت كنت قلت شي télécommande في الاول، شنو قلت؟ قلت télécommande التلفازه باش انت تغلط، او هي ماشي télécommande التلفازه، هي télécommande ديال ال LED. عاود نغلطك، هي ديال ال LED ولكن راه فيها bouton. voilà فيه شوف ولا قلتي لي بك bouton ماشي كنبرك عليهم، كنت كنعمل هكا. ولكن كتسمع بحال ماشي الميكا، ماشي نبرك عليهم، الا بركت عليهم كنت تسمع. كتسمع بحال لا ما بركتش، الا بركت تتاكد من ال bouton. لا اصلا هكاك شحال les boutons انا كنت كتكيك. كنت اصلا ما عرفتش راه هاد ال LED عندي ب télécommande. هادشي علاش مبغاش يدخل لك بالك عندي télécommande، حيت اصلا ما عندي ما درت télécommande. كتسمع راه كتسمع بحال ديك، كتسمع bouton. شوف ولكن كتسمع bouton، ولكن بحال ديك الساعة تعرف انت ما عرفتش راه ال LED عندي فيه ال bouton هادي الاولى، والتلفازه impossible ما عنديش التلفازه. غنحسبوها. وانا هذيك راه سمعتها سوار، سمعتها فلوس. غنحسبوها دابا واحد لواحد. دابا deciding غنشوفو شكون اللي غلب هاد ال round هادي. يلا سير انا غندور اخاي. الله اكبر. صافي اخاي يلا سير. صافي دور دور كاع يلا سير. صبر بلاتي ما كيشوفش، نوريو الكاميرا هانتوما. يلا سير. صافي صافي. بسم الله على بركة الله انطلق لها انت. بلاش بلاش شد البلاصة ديالي. سير بلاش صافي صافي. بلا سير بلا. شنو عندك في الضفة الأخرى أخي؟ عندي أخي هنايا طرنوبيس. شنو خصك نجيب؟ لا انت شنو عندك تما؟ خصك تقول لي شنو عندك بعدا، واش نبدا؟ أنا عندي USB. USB عندي شي USB عندي بالبواطة ديالو. بالبواطة ديالو. بالبواطة كيفاش بالبواطة؟ كي واحد البواطة فاش USB. واحد البواطة صغيرة فهمتي. والله الا كاين والله كاين. كيكونوا كتكون واحد البواطة صغيرة كتفتحها كتلقى فيها ال USB من داخل. معلم عطاك ماتش détail باش تقدر. سير معلم سير كذا. شنو صار؟ نسيت انا عندي طرنوبيس. طرنوبيس ضرب لك طرنوبيس الارض اخي. انت اخي هذا طرقه طرنوبيس هي عندها صوت طرقه. سامعني شنو بغيت؟ انت شوف نفس الحاجة. شنو بواطه ولا ال USB؟ يبقى عندك البواطه وال USB ديال بواطة في وسط ال USB. البواطه هذه من اي مادة؟ بلاستيك وفيها ال USB داخل. كيفاش هذيك؟ كيفاش ما عمري اول حاجة بلاتي كيفاش بواطه؟ انا نشرح لك بحال واحد بواطي صغيرة وكتفتحها وكتفتح على واحد اللعيبة بحال هكا كتلقى داخل ال USB كتجبدها. فهمتي؟ بحال قلتي شي بواطه كتكون فيها الخاتم، بواطه اللي كيكون عند الذهب صغيورين. المهم هي بواطه كمصاوبه بلاستيك بحال داك الشكل ديال السوري، زعما ماشي شي حاجة premium، ماشي الحديد ولا شي حاجة، بلاستيك. كيفاش بلاستيك دابا؟ بلاستيك بحال هذا. دابا بلاتي كتشرح واحد الحاجة اللي ما عمرها ما شفتها انا. والله حتى كاينه. كيفاش كاينه؟ انا نقول لك واحد البواطه ملي فتحتي la taille ديالك تلقى USB ناعسه سبونجه تما. دابا انت كتقول لي دابا انت لا هي objet واحد، objet واحد في وسط البواطه. ولا بغيتي نحيدها من البواطه، حيد لي ال USB من البواطه. ال USB من البواطه وضرب لي الراس ديال الحديدة ديال ال USB. شنو نضرب دابا؟ الحديد الراس ال USB ماشي الحديد، بلاستيك. ما يمكنش touché باش من ماشي بلاستيك. لا الراس ديالها. الراس ديالها. اسمح لي je m'excuse. je m'excuse. هاتي نضرب الراس ديالها. الراس ديالها الريحة الحديد ما كاينش. سير شنو هذا؟ الشيطان راه ماشي حديد، راه اصلا هذا كاع الومنيوم. الومنيوم وعاد خفيف. المهم ما كاينش الريحة ديال شي حاجة ديال الومنيوم. سير سقسي السؤال ديالك. شاك كذاب. شوف، بغيت كطورنوفيس دورو بحال هكا في اللعيبه، ديك اللعيبة اللي كيدور بها. اللعيبة اللي كيدور بها. هو هذاك ما انت كدير شي حاجه، انا ما سمعت والو. انت صافي. انت سمع. صافي، انا كلشي. صافي. شنو انا صافي؟ صافي. واش هاد البواطه هادي بواطه ديال البلاستيك ياك، حلو وسده جوج المرات. حاول ان البواطه كتحل هكا ولا كيفاش؟ كتطلع واحد ال partie ديال كتطلع هكا، كتفتح. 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 ولا كدير هكا، حيت قبيلة كلشي كدير هكا. وكتفتح باش كتجبد من ال USB. لا، ولا- الطريقه. لا، قبيلة كلشي كتفتح هكا. دابا شوف، تبت معايا. لا، كتفتح. دابت. لا، كتفتح. دابت. كتفتح هادي. دابت. لا، كتفتح صافي. سير كتفتح يا لا. صافي، سير الله، صافي صحتين. هذيك الطورنوفيس. هزو السما تخبطو، ولكن ما تقيسوش يتخبط. هذا بزاف الطورنوفيس تعايل صاحبي هذا. المهم ما علينا، قول. طورنوفيس، طورنوفيس، شنو نقول لك؟ عندي طورنوفيس امريكان ولا plat، ولا يقدر يكون طورنوفيس ديال فهمتي ديال صافي صافي صافي. المهم طورنوفيس صافي. المهم on tourne le vis صافي. شوف، انت كذاب. تبان كذاب صافي. انت كذاب، شوف، انت كذاب، ولكن شنو عندك؟ خصنا نعرف شنو عندك دابا حاليا. هولي. شنو الماركة عندك ديال هاد؟ توشيبا هي بصباح انا كنهضر لك عليها. صافي، سير سير غير كذاب. شنو ما تبغي ندير شي حركة بال USB؟ ولا بغيتي تعمل شي حركه، اعمل شي حركه، ما تشطح. انا عاود نضربها في الحركه، تسمع. سير. ماشي USB، ماشي USB، سير سقسيني انت. شوف الطورنوفيس. انا تيشد هادي. دوزو غير اللعيبة. كيفاش ندوزو؟ ندورو ولا ماشي ندوزو؟ الطابلة. باش بحال ندوزو الدوار، الراس ديالو ولا ندور؟ ولا عيط الراس ديالو من هنا. ولا شي ندور؟ لا لا، غير صافي صافي صافي، فارق وانت تدخل عندنا. صافي صافي، شنو بغيتي؟ الخاوه ديالي هتفتح هذيك البواطه عاوتاني، البواطه عرفتي كتفتح هكا هكا ياك؟ فتحها هكا وضرب في نفس الوقت. كيفاش؟ نضرب فهمتي؟ الطاير. الاولى والثانية، الغطايه الاولى والطايه الثالثة. الثانية. هي هاي فتحت. وضرب في الارض. ضرب الغطايه. الضربة الاولى والضربه الثانية. هاي. ماشي نص. راه شوف، راه ماشي نص صاد، وراه راه كتمشي نص صاد. غنشرح لك كيفاش دايرين. حيد من ال USB، ما يكونش ال USB كاين. لا، ال USB محيد طايح في الارض. صافي، سير. انا نشرح لك، لا، انا نشرح لك علاش. سير. اول حاجة هذيك اللعيبة من التحت فيها كتكون البونجا وتعقل شوية، والفوق راه واحد اللعيبة خفيفة اصلا، واحد بحال الميك. المهم حتى نوريكم نشرح. شنو؟ صافي. صافي. خصك السؤال، المهم ماشي كذاب. انا قلت عندك طورنوفيس. عندك طورنوفيس. انت ما اصلا عندكش. كاين طورنوفيس في الدار. انت ما عندكش. شنو عندك؟ خصك طيح في الحاجة، لو قلتي ما عنديش راه خصني نطيح. خصك طيح في ديك اللعيبة شي حاجة. تشوف واش خاسر ولا لا. عندك شي حاجة في البواطه؟ انت 100% عندك بواطه، ولكن الحق ما بعدا شوف، اول حاجة راه ما كايناش. خرجتي في الهضرة، خرجتي في الهضرة بعد انت ملي قلتي لي كتفتح هكا وكتسد هكا، ومن بعد قلتي كتفتح راه هكا. كنمانيبيوليك لك اخاي. واخا، يعني اصلا ما كنتش عارف انت قلت لك. نقدر نقول لك اصلا شنو يكون عندك شي حاجة، نقدر تكون شي بواطه des زيت عندك. دابا عطيني الراي ديالك، زعما عطيني la décision ديالك. زيت اولا شي بواطه بخاتم، كاين الخاتم كيكون بالكارطون، ما كنظنش. صراحة نقدر يكون بواطه الخاتم. انت واش عندك تلبس الخواتم؟ ما كتلبسش الخواتم. وراه الهم كله يكون. ما كتلبسش الخواتم، يعني انا كنحط بواطه les زيت. وانا عندك طرنوبيس. سير، واحد، جوج، ثلاثه. ولكن الزاد جيت طرنوبيل عندك صاحبي زين. لا، عرفتي من تزرت هذيك اللعبة ديال شحال لك كتفتح هكا، نسيت راه كتفتح هكا، ولكن في بالك واحد القضيه. طيرتيني اصلا، ما شفتش، بلاتي. ما شفتش الشيء هذا اللي كتبقى. واش راني نوريك، خليك والله سكت. صافي، دابا يحيد. لا لا، خصني نبين هاد اللعيبة لا. والله يتفرق، غنمشي نشوف الباسبور شي حاجه. طيرتيني بعدا ملي قلتي لك انا. لا والله ساكنين لعيب، هي هنايا، اسمح لي. اخي نوض حنايا في مع الراس. اه. راح نشوف. اه بلاتي، راه امبوس غتكون تحت. هاي شنو هادي؟ توشي في نفسك. ها هي ديك اللعيبة اللي كتكون داخل فيها. ولكن على العكس من ال boîte. ولكن الريحة ديال ال boîte ديال ولكن هاد شوف. والله الا. ولكن دابا هادي. واصلا ماشي ديال توشيبا بعدا، ديال واحد SP اخرى، هي عندي في ال cartable، ها هي. راه بدا نوريوها. وريهم هادي، انا عاد ولا ماشي ديال توشيبا، انا نوريك ال SP ديالها شنو. ها ال boîte. ال SP. دابا واش هادي دخل عليك والله؟ واش boîte ديال SP؟ لا شوف، ولكن دير فيها هادي عاد قول لهم واش دخل، ها ال SP ديالها. ديال SP C. اه. ديال SP. واش نقول لك، ماشي بالفرج. ولكن صراحة ما ماشي نص الصوت. وراه قال لي ماشي نص الصوت، ولكن كاينه boîte ولا ما كايناش، ولا وريهم انت، ولا وريهم انت هادي. اش قلت لك، راه عندي راه بحال الميك هاد. وشوف الاول مشى بالك مع هادي. دابا انا اصلا درت في بالي، خصني نكذب عليك بشي حاجة اللي كاينه، ماشي نكذب عليك. اه. ويا ويا. كاين ولا ما كاينش؟ ما كاينه. ماشي عارف قضية ال boîte. لا الله يسامحك. ما يمكنش مش عارف، عطاوني cadeau عاد عرفت دابا، نسيت، جاتني اوه سلايم لاي. ايوا الدراري، الفيديو تسالى. وطرنوفيس عرفتو حتى علاش، اول حاجة ملي كلمتي ديك الصوت وبغيت، ولا انت ملي دوارتي ما كذبتيش، عرفت طرنوفيس اصلا. الجو ما كتسمعش. لا انت الشيء. لا ولكن واحد اللحظة قلت لك ضرب الراس ديالو هنايا. اه. لا، واحد اللحظة درتي بحال هكا، شوف، درتي بحال هكا هادي تما. المهم انا سمعت، عرفت تكون. راه تقبت هاد البلاصه. ماشي مشكل الدراري، كان هو دار. فيديو تسالى.